خوتي، يا خوتي، يا الشرطه، احنا الشعب وكامل رانا معاكم. ربي يحفظكم، ربي يستركم. على بالي باللي كاع الدموع راهم في عينكم، كاع راكم تشوفوا الدموع، كاع راكم في عينكم. انتم راكم خوتنا، الله يستركم. الشعب هذا هاو وقفوا معاه، ما تسمعوش النظام الفاسد. انا من ولايه جيجل، والله غير خليت المراه تاعي في السبيطار تزيد وجيت من اجل هذا الوطن. ربي يحفظكم. الدموع تاعكم راهم غاليه، هاك تشوف الدموع، والله العظيم، والله العظيم وتوقفوا معنا، والله غير سوف ننتصر، سوف ننتصر على هذا الشعب. الله يحفظكم، ما تستعملوش العنف، ما تستعملوش العنف. ربي يحفظكم، راكم خوتنا ورانا نعزوكم، والله غير نعزوكم، والله غير نعزوكم، والله غير نعزوكم من اجل هذا الوطن. ربي يحفظكم. واش الحق تاعكم اللي عطاو لكم؟ لو توقفون معنا سوف تتغير بلادنا. ما تضحكوش العالم علينا، ما ترميوش عليهم الماء، ما تضربوهمش، خليهم يمشيو بسلميه. ربي يحفظكم، ورانا نحبوكم، راكم اولاد الشعب، نحبوكم. ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظكم. الله على بالي قاع دموع في عينكم، بصح والله غير نحبوكم. ربي يستركم من اجل هذا الوطن. سوف هذه العصابه.